نقلت في الفيلا الجديدة اللي اشتريتها من حر مالي. جهزت كل مكان فيها على مزاجي أنا وبس. رحت المنطقة هادية، حاولت أبعد عن كل الناس وعن الدوشة وعن الزحمة. كنت في منتهى السعادة بالبيت الجديد، لكن للأسف فرحتي دي ما دامتش كتير. بدأ قلبي يتقبض من بعض الأماكن في البيت، وبدأت أشوف أحلام وكوابيس مفزعة. حياتي اتحولت لجحيم، بقيت لا عارف أنام، لا ليل ولا نهار. أهلا بيكم مستمعين ومتابعين إذاعة من الحياة. أنا إيناس خميس. النهاردة معدنا مع الجزء الثاني من رواية خدام المقبرة. بس في الأول زي ما احنا متعودين خلونا نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، ويلا بينا ندخل في الحكاية. بقيت أشوف أحلام مفزعة. في الأحلام كنت بشوف ناس لابسين لبس موحد، قماش كتان أبيض ناصع. كانوا في مكان مقفول وكانوا بيتحركوا معاهم صناديق كبيرة. الصناديق دي كانوا بينقلوها من مكان لمكان، وفي الآخر واحد منهم لف ناحيتي وفتح لي الصندوق. شفت جواه راس حيوان شبه الكلب البري تحديدا. ده اللي أنا كنت متخيله، لحد ما الشخص ده بدأ يتكلم معايا وقال لي إن دي راس ابن أوي، حيوان بيسكن في الصحاري، وإنهم كهنة بيخدموا ويقدسوا أنوبيس، رمز ابن أوي، عشان يحمي المقابر بتاعته ويحمي الناس من السرقة والتدنيس. وفي الآخر قال لي إن غلطت غلطة كبيرة، وإني سكنت في محيط بيت ميت بسببي. راحتهم قلت، وقال لي إنه خدامه هينتقموا مني، وإني قريب مش بس هبقى ساكن في بيت مش بتاعي، لأ، ده القبر هيتدنس ووقتها الرد هيبقى عنيف. صحيح دوام الحال من المحال، ما كنتش أتوقع إن الوضع بيتغير بسرعة قوي كده. بعد أسبوعين إخواتي قالولي إنهم عايزين يرجعوا بيتهم، وإنهم مش مرتاحين برا بيتهم والآخر الكلام ده، لكن وعدوني إنهم هيجوا من وقت للتاني. كل اللي كان في دماغي إن أنا بقى هعمل إيه في الفترات اللي هيسيبوني فيها، إزاي هعيش لوحدي تاني. وفي اليوم الأخير رجعت من الشغل، لقيت أختي بس هي اللي مستنياني. مرضيتش تمشي غير لما تشوفني وتسلم عليا. استغربت قوي من ذوقها، لقيتها واقفالي عند عتبة باب البيت، واقفة تستقبلني. ما فهمتش هي ليه واقفالي على الباب، ما تستناني جوه، ما أنا كده كده هدخل البيت. بصراحة هي ما سبتنيش أفكر كتير، لقيتها بتقولي إني ندهت عليها من بره البيت، عشان كده طلعت لي عند الباب. الحقيقة إنه ده ما حصلش خالص، أنا ولا ندهت ولا أي حاجة. في اللحظة دي وشي جاب ألوان، سكت، ما بررتلهاش ولا شرحتلها أي حاجة، ولا حتى حاولت أفهمها الحقيقة. أختي قبل ما تمشي قالت لي إنهم مش متعودين على البيت، وقالت لي بص يا أخويا، أي حد مش بيرتاح غير في بيته وأوضته وعلى سريره، مهما كان البيت التاني اللي رايحه كبير وجميل وهادي زي بيتك ده، الله أكبر. وقالت لي كمان إن في سبب تاني خلاهم يستعجلوا في المشي، هما التلاتة اتخنقوا من المكان. وقالت لي ما تزعلش مني يا أخويا، المكان روحه مش خفيفة، وإحنا كان بيجيلنا كوابيس هنا طول الليل. كانت بتقولي الكلام ده وهي بتضحك، على أساس إن هم خوافين وسذج،
مش واخدين على الأماكن الراقية والأماكن الفاضية الحلوة زي مكان ده. هي ما كانش عندها فكرة إن كل أحاسيسهم كان ليها أسباب حقيقية وأسباب مفزعة جدا. كنت زي العيل اللي بيخاف من الضلمة ومن الوحوش اللي جوه الدولاب، وكنت بخاف قوي لحسن حد يطلع لي إيد مقطوعة من تحت السرير. كل دقيقة في الليلة الأولى لوحدي كانت بتعدي كأنها ساعات. كنت كل ثانية ببص في الساعة، عمالة أعلي في التلفزيون وافتح مواقع من على الموبايل في نفس الوقت. جه في بالي مليون حد ممكن أكلمه وحاول أقابله واخرج من البيت معاه، لكن كنت وصلت لمرحلة من الرعب خلتني مشلولة عن الحركة، خايف حتى أتحرك من مكاني. بصراحة ما بقيتش عارف أنهي أرحم، أفضل صاحي وأتلفت حوالين نفسي كل ثانية، ولا استسلم للنوم وأشوف الكوابيس اللي بقيت مقتنع إنها مش مجرد كوابيس. وفي الآخر استسلمت للنوم، ما قدرتش أقاوم أكتر من كده. نمت وأنا سايب النور مفتوح والتلفزيون والموبايل كمان. لما نمت شفت قدامي وعلى بعد أمتار بحيرة أو بحر أو يمكن حتى نهر. بعدها بلحظات عرفت إنها بحيرة ناصر. كان في واحد واقف قدامي على الشط على طول، كنت شايفه من ظهره. قربت منه ووقفت جنبه، وساعتها عرفت هو مين. ده كان كريم ابن عمي اللي عايش في أمريكا. ما كانش حاسس بوجودي خالص، كان متجمد في مكانه. نظره كان متثبت في الفراغ اللي قدامه، عينيه ما كانش فيها أي حياة. كريم بدأ يحرك رجله وبدأ يمشي خطوات بسيطة. هيمشي على فين؟ هيروح فين المجنون ده؟ قدامه المية على طول. يا ترى ايه اللي في دماغك يا كريم؟ مشي كام خطوة كده، بس قبل ما المية تبدأ تتحرك جامد، المية هاجت فجأة كأن في حاجة جواها بتحركها حركة عنيفة، والحاجة اللي جواها دي خرجت من المية وبقت واضحة. المية مليانة تماسيح كتير، تماسيح ورا بعضها كأنها واقفة طابور. التماسيح ملت البحيرة، وفجأة البحيرة المية جفت منها تماما، وبقى قدامنا على مساحة البحيرة كلها تماسيح وبس. التماسيح دي زحفت ناحية كريم وفتحوا بقهم وجروه وخدوه عندهم. وسمعت صوت رج المكان بيقول: ده عشان التدنيس. وفجأة لقيت قدامي شفايف واضحة من غير وش. الشفايف دي همست تاني وقالت نفس الجملة تاني. كنت واقف بتفرج على المنظر البشع. بعدها قمت من النوم وانا بصرخ. لما قمت لقيت التلفزيون مطفي وشاشة الموبايل كمان مطفية، مع اني ما قفلتش التلفزيون ولا كمان قفلت اليوتيوب، والموبايل كان في الشاحن. رغم اني ما كنتش رحت بحيرة ناصر دي ولا شفتها، لكن اثبت لي انه ممكن كل اللي بمر بيه ده وهم وحالة نفسية. عشان موضوع كريم تحديدا، ايه اللي جاب كريم مصر اساسا؟ وايه اللي هيوديه بحيرة ناصر؟ وايه علاقته بالفيلا؟ لكن الاجهزة انا متأكد اني كنت مشغلها. طب والصوت ده اللي نادى على اختي قبل ما اظهر على طول؟ طب والاحاسيس السلبية اللي جات لهم في البيت؟ وبعدين قلت لنفسي الحياة لازم تستمر. انا بالذات ما ينفعش اتهوس واتشغل بالغموض بتاع البيت. انا هروح الشغل، لازم افصل، لازم اشيل كل حاجة ليها علاقة بالبيت من دماغي، اقفل عليها في صندوق وادفنه وابقى ارجع له بعدين لما ارجع البيت. اي رعشة في صوابعي او سرحان ممكن توديني ورا الشمس، ممكن تهدلي تاريخي كله، التاريخ اللي عملت منه كل العز اللي انا فيه. لما رحت شغلت الموسيقى الهادية اللي متعود اني اشغلها في اوضة العمليات، ومسكت المشرط
وبدأت أرسم لوحتي الفنية على جسم المريضة اللي ممددة على السرير متبنجة بنج كلي. دخلت في المود بتاعي وحسيت إني طاير في السما. كان ذهني صافي تماما وفاصل عن الواقع بكل بشاعته وضغوطه، لحد ما كذا ممرض وممرضة دخلوا عليا. كانوا لابسين أبيض، اللبس العادي بتاع التمريض. رد فعلي هو اللي ما كانش عادي. أول ما شفت لبسهم الأبيض اتسمرت مكاني، سرحت فيهم وأنا ماسك المشرط في إيدي، مش قادر أحركه ولا حتى قادر أحرك جسمي. دول كهنة أنوبيس، كهنة أنوبيس بعدتهم وصناديقهم في أوضة العمليات. حسيت المشهد بيتكرر والكلام والتفاصيل اللي كانت في الحلم. كل ده ما كانش قادر يفارقني، لكن الحمد لله الحالة دي ما استمرتش غير دقيقة تقريبا. بعدها قدرت أخرج نفسي من المود ودخلت تاني في المود وكملت العملية. أول ما خرجت من أوضة العمليات وفتحت الموبايل لقيت رقم غريب بيتصل عليا، معرفش ليه رديت عليه. المتصل كان حد ما كلمنيش وما سمعتش أخبار عنه من سنين. كان كريم ابن عمي. كريم عايش في أمريكا بقاله 10 سنين. كان بيجي مرة في السنة يقعد شهر ويرجع تاني، لكن المرة دي منزلش بقاله فترة عشان الكورونا والحظر وحوارات الكورونا. أنا أقرب حد لكريم في مصر، أقرب صاحب، لكن الدنيا بتسحلنا كتير عن بعض، كل واحد بيتلهي في شغله وفي حياته. لقيته بيبلغني إنه نازل مصر تاني يوم وعايزني أروح أجيبه من المطار، وبعدها هيقعد معايا في البيت 2 شهر هما اللي هيقعدهم في مصر. كانت فرحة رهيبة، مش عشان كريم وحشني زي ما انتوا فاكرين، لأ، عشان مش هبقى لوحدي لمدة 2 شهر كاملين، وعلى ما المدة دي تفوت أكيد مخاوفي من البيت هتتبخر وهنسى الجو المشحون الغامض اللي في الفيلا. هكون اتعالجت تماما من الوساوس. ما افتكرتش غير وانا بستقبله في المطار وشايفه ماشي جاي عليا. شفت الحلم. ازاي كده؟ ازاي احلم بكريم اللي ما كنتش بفكر فيه تماما ولا بكلمه ولا عندي اخبار عنه، وبعدها بيوم يكلمني وخلال 2 يوم يبقى في مصر، وكمان جاي مقرر يقعد معايا في نفس الفيلا. بقيت قلقان يكون في رابط غامض بين كلمة التدنيس اللي اتكررت في أكتر من حلم ووجود كريم معايا في نفس المكان اللي كان في الأحلام والحاجات التانية اللي حصلت فيه، خصوصا إني لما شفته في الحلم الأخير في حد وشوشني وقال لي ده عشان التدنيس. بصراحة أنا نيتي ورعبي غلبوا على أي حاجة تانية. قررت ما أقولوش على أي حاجة حصلت في الفيلا ولا إني حلمت بيه من أصله. كنت هقوله إيه؟ فين الرابط المنطقي ما بينه وبين المقبرة الخفية وقائمة الأموات والبير وكهنة أنوبيس؟ واللي خلاني متأكد إن موقفي هو الصح إن كريم من وقت ما جه البيت ما حسش بحاجة، بالعكس كان مبسوط جدا، وقال لي كمان إنه بدأ يحس بالندم من قرار الهجرة لأمريكا، وإنه بيفكر يعمل شيفت ويرجع مصر تاني وينقل عيشته كلها هنا. وأعتقد إن غزة الفكرة دي هو الفيلا والمنطقة اللي أنا عايش فيها. ده كان ناقص يقول لي هاخد الفيلا اللي جنبك. ولقيته فجأة بيقول لي إيه يا محي، في حاجة؟ فتحت عيني في ذعر، قلت له إيه يا كريم؟ داخل تصحيني من النوم ليه وفاتح النور؟ وبصيت في الموبايل بعفوية لقيت الساعة 4:30 الفجر. سألته وقلت له مش فاهم يا كريم، يعني ايه في حاجة؟ قال لي انت كنت بتنده ليه؟ اتخضيت وقلت له امتى؟ وبعدين قررت اسمع اللي عنده، عشان الفار بدأ يلعب في عبي وحاسس ان المواضيع اياها بدأ يبقى ليها علاقة كمان بكريم. قال لي يا محي أنا كنت بصلي الفجر في أوضتي، لقيتك بتندهلي وكنت واقف برا الباب، خلصت السنة وقبل ما أصلي الفرض طلعت أشوفك،
لقيتك ماشي رايح ناحية المطبخ. مشيت وراك وقعدت أكلمك بس ما كنتش بترد. اديتني ظهرك وسندت على الكاونتر، وبعدين سبتك وقررت أروح أصلي الفجر، وبعدين أشوفك عايز إيه. عينيا زاغت، ما كنتش قادر أبصله. أنا غلطان، الظواهر ما اختفتش وما كانتش هتختفي بسهولة. ده غير إني بقيت حاسس إننا داخلين على مرحلة جديدة خالص من نوعها. سألني وهو بيضحك، هو مش انت اللي ندهتني ولا ايه؟ ولا كنت بتمشي وانت نايم؟ لقيتني بقوله لا، ازاي؟ انا طبعا ندهتك، كنت لسه صاحي وجي في بالي اشوفك، يمكن تكون عايز تاكل ولا حاجة. وبعدين رحت المطبخ، ولما جيت اتكلمت معايا ما كنتش عارف ارد. كنت لسه مش فايق، مدروخ من النوم. كنت ناوي استناك لما تخرج تاني من الأوضة، لكن اكتشفت اني عايزة انام قوي ومش قادر اكل ولا اعمل اكل. رجعت نمت تاني، تعبي غلب على الجوع. وبكده خلص الجزء التاني من قصة خدام المقبرة. استنونا في الجزء الثالث والأخير من نفس الحكاية. هتوحشوني قوي، بحبكم، باي باي.